بالي تجي شويه marron، معليش، parce que درت كلش كيما يقولوا la confiture تاع الاخرى pour ça. Voilà كيفاش نديرو هاوك، معليش، normal. وانا ندير الزيت، voilà. باش ما نطولش عليكم، وراي المغرفه، وراي الزبده، نزيد مغرفه زبده، ما نديرش بزاف، غير المغرفه، نديرها برك شويه le goût، هذا ما كان. Voilà voilà، يطحت. دوكا راني درت كلش، voilà. ومن بعد نرجع القوام تاع هادوك الاخرين، voilà. نسيت الملح خاوتي، سمحولي، لك برك يطيح لي نتبهدل، والله غير الا طاح نتبهدل. Voilà شويه ملح، خياتي. نزيد باطا yaourt nature، انا نحيتهم صباح خاوتي، ها انا نحيتهم صباح، ملي نحيتهم. هذه ماشي ياوت، هذه فرماج، كيفاش يقولوا له هكاك، الفرماج تاع الاخر اسمه. Voilà نطولش عليكم، دوك نحلها الاخر هدايا وطالع obligé نحو. Voilà هكا نويت déjà. Voilà هاويك ولا la levure راني شمختها. ندير مايزينا يكون خاوتي. قعدي قعدي، ندير مايزينا وندير les sachets هادوما تاع la levure، déjà راني شمختهم هكايا، شمختهم. Voilà مع الاخر. من بعد نوجد قدامي noix de coco، غنوجد قدامي noix de coco. كيفاش جات خاوتي؟ Voilà la couleur تاعها كيفاش جات، مانيش عارفه شفتوها ولا. انا شعلت ال four d'accord خاوتي، وانا نزيد noix de coco. من بعد نشوف الا نزيد كاع دقيق ارز. Voilà ندير نص برك ونشوف. Voilà le moule اللي نديرو انا باش ما يلصقنيش، d'accord. راني نديرلو في الزبده، وهذا ما كان، نتكلوا على ربي ان شاء الله. لصقني هنايا، donc باش نديرو هكا، voilà. ان شاء الله يا ربي يصدق. انا هذه تاع اناناس باش نديرها هكا لداخل ولا jamais jamais خاوتي درتها، بصح اليوم نسييها معاكم، علاه لا لا. Voilà، واحد مليح واحد يسيي. Voilà، انا جاني كاغط شوية طالع الفوق، معليش. Voilà، هكا ندير لها الزبده، d'accord خاوتي. هكا ندير اناناس هذاك باش ما يتحرقش، باش déjà باش يطيب، باش ما يتنحرقليش. Voilà خياتي، وانا واش ندير هنايا، d'accord خاوتي؟ انا قلت لكم ندير عسل تمر، هذا هو الشربات تاعي. Voilà، ندير عسل تمر هكايا باش يجيوني حموره، d'accord. وانا واش ندير؟ وندير voilà سكر تاع، d'accord خاوتي. Voilà كيفاش انا ندير، وتعرفوني كي ندير الريجيم كيفاش ندير. Voilà، وحنخلي هادو ما كيما يقول واحد، نقولوا بسم الله، d'accord خاوتي. وانا الاخرى تاعي راهي طالعه. Voilà خياتي، دوك نشوف الا يديهم لي لا لا ولا مانيش عارفه. درتهم بزاف خشان، معليش، درتهم بزاف خشان. نسيوهم ان شاء الله ينجحوا، ما يديهمش كاع خوتي، parce que السنيوه تاعي شويه، السنيوه تاعي خوتي ماهيش كبيرة عريضه. واش ندير؟ ندير les moitiés، معليش خوتي. Voilà، je fais les moitiés comme ça هكا باك ما يقعدوليش les vides، d'accord خياتي. شوفوا كيفاش درتهم انايا، والتحت راه داير اسمو، درت له la vanille هذيك والاخر. وانا la pâte تاعي واجدة، هايك la pâte تاعي نديرها بسم الله. على بالكم كلش صحي انايا، ربي يستر برك. هذا ما كان، درت تاع noix de coco، درت تاع حبس، هو حبط لي.